فيديو جديد مع وصفه جديدة ان شاء الله يا ربي. بالنسبة اليوم اختاريت انني ندير واحد شلاضه ساهله وزوينه تعجب الكبير والصغير ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للمقادير اللي غنحتاجو هو les pâtes. انا اختاريت هاد les pâtes اللي اصلا كتجي صراحة زوينة، طيبتها على مده 20 دقيقة، هذا هو الوقت ديالها 20 دقيقة حتى ل 25 دقيقة فقط، ودرت لها مليحة، ما درت لها لا زيت لا والو. طيبتها في ماء سخونة مغليه، درت ليها شوية المليحه وخليتها طيب على مده 20 دقيقة. بالنسبة للمكون الثاني هو الطون. تقدروا نتوما ديروا كفيته ولا زدار ولا اي حاجة اللي عجبكم. بالنسبة للمكون الثالث هي العطريه. كنحتاجو في العطريه الحمراء ملعقة كبيرة مع ملعقة، نص ملعقة ديال البزار مع شوية ديال المليحه وقزبر يابس فقط. خديت انا هنا فرماج مبشور، يمكن لكم نتوما ديروا اي فرماج عندكم، المربع ولا الاخر، يمكن لكم تستعملوا اي حاجة عندكم موفره عندكم. بالنسبة للمكون الرابع هو courgette اولا القرعة الخضراء، حكيتها هي بشرتها بهذه الطريقة. عندنا المكون الاخير وهي خيزو فقط. غنشدوا هاد المكونات، عندنا القرعة والخيزو، غنديرهم يتشحروا على مده 8 دقائق حتى تذوب لينا القرعة وخيزو. البنات هنا درت المقله ديالي، درتها يتشحر فيها القرعة، ومن بعد من تشحر لينا القريعه غنزيدو خيزو حتى هو نديرو يتشحر مع القرعة. هانتوما البنات بدات كتشحر، بدات كطيح لينا القرعة والخيزو. دابا غنزيد انا الطون حتى هو نديرو يتشحر غير واحد شوية ونحيدوه. من بعد ما تشحر لينا الطون مع القرعة والخيزو غنلوح عليهم هاد العطريه. هانتوما البنات من بعد ما طاحت لينا خيزو والقرعه وداكشي صافي، دابا غنزيدو بالتدريج les pâtes. نزيدو شوية بشوية حتى يدخلوا لينا مع كلهم مع بعضياتهم. هانتوما البنات درت les pâtes كاملة وزدت واحد نص ملعقة ديال الحمراء باش كتخليها تجي حمراء شوية ومذهبه. صافي دابا غنديرو هاد الطيب واحد شوية غير باش ديك les pâtes تشرب لينا ديك الخيزو ديك القريعه وداك الطون على مده ديال 5 دقائق بحال هكا. ان شاء الله نوريكم ثاني طريقه تزين وتحطوها مع الاطباق ان شاء الله. كتجي صراحة بنينه، تقدروا تتعشاو بها، ديروها مع الاطباق ديالكم، صراحة كتجي بنينه والله. خصوصا الوليدات ما كيبغوش ياكلوا لها الخضرة بهذه الطريقة غتعجبهم ان شاء الله، وما غيعرفوش حتى شنو هو هذيك الخضرة ولا لا والله، حيت كتجي بنينه وما كتجيش باينة. ها هو الشكل النهائي البنات من بعد ما les pâtes درتها حتى هي معاهم باش ديك الخضرة وداكشي اللي درتو تشدهم les pâtes. دابا غنزيد ليهم فرماج حتى باقي هي سخونة، عاد ندير لها الفرماج. صراحة البنات كتجي بنينه، كنتمنى انكم تجربوها، كتجي هائلة والله. من بعد غنبداو بطريقة التزيين. دابا غنبداو طريقه التزيين وداكشي اللي غنحتاجوه في التزيين. كل وحده الصراحة والطريقة ديالها اللي كتزين بها، وانا نشارك معكم واحد الطريقة زوينة كنزين بها انا الشلاضه ديالنا. بالنسبة خديت قزبر، ورق قزبر اولا معدنوس، خديت شوية ال maïs، خديت شوية المايونيز. هذه هي الشلاضه ديالنا، جات صراحة هائلة البنات، جات زوينة. كنتمنى انكم تجربوها. دابا غنبدا بالتزيين. نحطو الشلاضه ديالنا هنا.